عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة 433، ونتحدث عن المؤمنين المثل العليا في المجتمع المصري في عهد فرعون موسى. يعني في الوقت اللي فرعون موسى بيقول لك أنا ربكم الأعلى وبيجحد إيمانه بالله سبحانه وتعالى، كانت امرأة فرعون امراته كانت مؤمنة بالله وحده لا شريك له. يعني كانت تشارك فرعون في سرير الزوجية، لكن كانت تخالفه في الإيمان بالله وحده لا شريك له. وبعدين بقى ربنا سبحانه وتعالى يجعلها مثلا أعلى لكل الذين آمنوا. فيش حاجة أعظم من كده. يعني الذين آمنوا من الرجال والنساء هناك مثل أعلى، 2: امرأة فرعون ومريم ابنة عمران. ربنا سبحانه وتعالى يقول في سورة التحريم: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين، ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. سورة التحريم 11 و12. المقارنة هنا عجيبة. يعني واحدة زوجة فرعون، يعني منبع الظلم ومنبع الاستبداد والتعذيب، وعمل نفسه إله. وبعدين مريم عمران دي ولدت في بيئة إيمانية رائعة. أمها نظرت ما في بطنها محررا، وبعدين كفلها زكريا. بيئة إيمانية كما جاء في سورة مريم وكما جاء في سورة آل عمران. هنا فارق. واحدة اللي هي مريم عمران يعني وجدت في بيئة إيمانية فصارت مؤمنة ومن أعلى البشر إيمانا. من أجل هذا يعني ضرب الله سبحانه وتعالى بها المثل. لكن أنا في نظري بقى اللي أكثر منها امرأة فرعون. ليس فقط أن الله سبحانه وتعالى بدأ بها، قال لك وضرب الله مثل الذين آمنوا امرأة فرعون، وبعد كده قال لك ومريم ابنة عمران. ليس فقط أن الله جل وعلا بدأ بها، ولكن بسبب الوضع بتاعها. يعني هي كان يعني كل ما حولها يدعوها إلى أن تكفر بالله وأن تتبع زوجها، لكن كانت على العكس. وفي البداية من أول فالتقطه آل فرعون لو كنا لهم عدوا وحزنا إن فرعون ومن وجوه. وقالت امرأة فرعون اللي نفس السيدة دي قرة عين لي ولك لا تقتلوه. يعني إذن هي سيدة في قلبها رحمة من البداية. وقالت لا تقتلوا عسى أن ننفعنا أو نتخذه ولدا. ده في سورة القصص الآية 9. ومن بعد كده تربى في أحضانها طفلا. ولا بد بقى لان هو لما ربنا سبحانه وتعالى بعد كده بيقول لك وما بلغ اشده واستوى اتيناه حكما وعلما وكذلك ننزل المحسنين. يعني هو موسى وهو في عند هذه السيده اوتي الحكمه والعلم وصار نبيا. اذا هي بقى امنت من خلال تربيتها لموسى عليه السلام. ولما امنت شوف بقى الدعوه بتاعتها، قالت ربي ابن لي عندك بيتا في الجنة. كلمة بيت دي بتعبر عن الثقافة المصرية الحقيقية. المصري هو يحب أن يكون له بيت. حتى امرأة العزيز ربنا يعبر عنها يعني وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. البيت، وفي الثقافة المصرية يقول لك ست البيت. فالبيت المصري له ست، له سيدة، هي الزوجة، هي الأم. وحتى ده انعكس هذا على الديانات المصرية. فإيزيس وأوزوريس وحورس البطولة المطلقة لإيزيس أو عزي اللي هي الأم اللي هي الزوجة. فالزوجة اللي هي ربة البيت اللي هي صاحبة البيت. فهذه الصلة المصرية العظيمة التي جعلها الله جل وعلا مثلا لكل المؤمنين. لما ابتدى ربنا بتقول لي ربي ابن لي عندك بيتا في الجنة. ليه؟ لأن بيت فرعون ده مش بيتها، ده بيت فرعون لا تنتمي إليه.
إذا تريد بديلا هو أن يكون لها بيت في الجنة. وبعدين ونجيني من فرعون وعمله. شوف هي عايشة جنبه وخايفة منه وتدعو ربنا عليه أن ينجيها من فرعون وعمله وأن ينجيها من القوم الظالمين. هذه السيدة المصرية العظيمة مثل رائع، ليس فقط لكل المؤمنين كما جاء في سورة التحريم، ولكن لكل المصريات. يعني من حق المرأة المصرية أن تفخر بما جاء عن هذه الأميرة الفرعونية التي جعلها الله جل وعلا مثلا لكل المؤمنين والمؤمنات. بالمناسبة يعني التعليم الديني في مصر لا يركز على مصر على الإطلاق، لا يذكر الصحراء ولا يذكر وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى، ولا يذكر هذه السيدة الرائعة العظيمة التي جعلها الله جل وعلا مثلا للذين آمنوا في كل زمان ومكان. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.